القطع قلوب بروحتك هاي. محيرني شحط فوقاك يا تاج، من احط فوقك شمس ما اقول انا هواي. الله الله. مولاي ابو صالح محيرنا شحط فوقاك يا تاج، من احط فوقك شمس ما اقول انا هواي. قطعنا لك ورد من قاع القلوب يا القاطع قلوب بروحتك هاي. تجي عليك العباية الخسفة الشام، وندري بزينب ببتشيتك هواي. زينب بالطفوف وسألت عليك تقل شلون اقول لك ايه يا مولاي. طلعت من هالجهة تصيح الفرج وين، وطلع من هالجهة العباس لك. يا مهدي الموت مو تابوت، ما شاء الله الموت يفراقك وكافي. الله. جيتك نادما مكسور، وذنوبي على اجداد. ابكي لك يا وجهي حسين، لحد ما تذبل صافي، لحد ما اشوفك مني تعود، واركض لك بشير حافي، واركض لك بشير. طيب خادم الزهراء الشاعر حسين ابو عراض. اي والله الله يحفظك. اي والله شرفونا في مدينتنا، مدينة الديوانيه واهل النجف ان شاء الله. مثلا شرف بالامام الحسين بالفضل العباس الزينب. تحتاج اي الجنة تحتاج العمل، شرط الله هذا. والجوازه ينختم يعني انقبل. اللي عنده مثل حسين يحتاج الجواز، وانا جايب مو عمل خير العمل. اللي عنده مثل حسين يحتاج الجواز، وانا جايب مو عمل خير العمل. الله. ابو علي حبك تفصل على الخدام ثوب. بغيرك الكشخه احس فيها خلل. اي والله. فقره خدامك يا ابو اليمه صحيح، وخادمك مهيوب ولا يلبس سمل. الله. فيه ريحه مجلسك هالثوب هذا. ثوب ابن يعقوب يوسف مو اقل. والله ذا الشمره على الاعمى يشوف. الله. ومن تمسحب ميت الميت. الله.